الكاميرات في العمارة دي صورت حاجة محدش كان متوقعها. في عمارة قديمة في القاهرة، السكان كانوا دايما بيسمعوا أصوات غريبة بعد نص الليل، أبواب بتفتح لوحدها وصوت خطوات في السلم، مع إن مفيش حد لا طالع ولا نازل. في الأول قالوا يمكن هوا أو قطط بتجري زي ما بتحصل في بيوتنا يعني عادي، بس الموضوع زاد عن حده. واحد من السكان قرر يركب كاميرا مراقبة عند مدخل العمارة لأنه حس إن ممكن يبقى فيه حرامي ولا حاجة. عدى أسبوع، وفي ليلة الساعة كانت 3 الفجر، الراجل قاعد لوحده وفتح التسجيلات، واللي شافه خلى جسمه يتجمد. باب العمارة اتفتح لوحده ببطء، وفي آخر الطرقة ظهر ظل طويل ماشي في السلم، ملوش وش ولا ملامح ولا حتى صوت، بس حركة إنسان طبيعي جدا. الراجل جري صح الجيران ووراهم التسجيل، ومن يومها ناس كتير قررت تسيب العمارة بالفعل، والكاميرات لسه بتسجل كل ليلة الساعة 3 بالظبط. ومن يومها العمارة فضلت نصها فاضي، بس قبل ما الراجل ينقل الكاميرا سجلت آخر لقطة. الظل واقف قدام العدسة وبص عليها. ولو حاسس ان القصة دي مش طبيعية، اشترك دلوقتي في قناة حكاوي المجهول علشان تسمع قصص حصلت بالفعل وهتخليك تشك في كل حاجة حواليك. سلام.